الاسعار في الفترة المسائيه، الاورو والدولار والجنيه الاسترليني. اللي عنده حاب يبيع يبيع دوكا خير ولا يخلي من بعد، وحتى بخصوص ايضا اسعار الذهب، تبيع دوكا ولا اللي حابين يشريو دوكا ولا يخليو من بعد. باذن الله فيديو مهم. قبل برك ما نبداو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، فضلا وليس امرا ديروا لنا الاعجاب والاشتراك في القناة باش توصلوا بكل جديد. نعطيو لكم الموضوع باذن الله ونعطيو لكم الاسعار في نهاية الفيديو وعلى عجالة مع الموضوع. اولا بخصوص كاين بزاف اللي يسالوا يقول لك انا عندي واحد la somme، كاين اللي يقول لك عندي 5000 10000 1000، كل واحد شحال راه يقول لك انا راني حاب نبيع دوكا خير ولا خلي حتى من بعد. صراحة هي اصلا الا كانت شفاو قبل مده قلنا لكم باللي الاورو يستمر هكذا في التذبذبات. كاين اللي حابين يشريو على جال العلاج يقول لك الا كنستناه يهبط مثلا بزاف، ولا صراحة كاين البعض راهم يامنوا كيشوفوهم يكتبوا لهم في بعض مواقع التواصل يقولوا لهم راح يوصل الاورو ل2 ملايين ولا 1,900,000، يامنوا صراحة ويخليو شغالاتهم. كاين اللي حاب يشري سيارة يقول لك لو كان يهبط ل2 ملايين انا راني نحس فهاد فايده كبيرة، اصبر نستنى، ويقعد غير يستنى، وهذيك الاسعار السيارات اصلا راهي ترتفع والاورو راه يزيد يرتفع. لهذا في الوقت الحالي مليح للبيع ومليح للشراء من الاخر، ومن بعد تحب تزيد من بعد على حوالي 15 يوم ولا شهر مليح للبيع ومليح للشراء. هذه هي من الاخر، لانه صراحة من المرتقب من داك يطلع من داك يهبط شوية. لهذا اللي يحبوا يتصيدوا مليح كيشوفوا طلع شوية هكذا ما يطمعش بزاف، يطلع غير شوية يصدم عليه يشري ويروح يقضي شغالته الا كان حاب يشري سيارة ولا كاش حاجة. نفس الامر مثلا اللي حاب يبيع يشوفوا عفوا اللي حبوا يشريوا يشوفوا العكس اللي قلت لكم، اللي حبوا مثلا يبيعوا نفس الامر يستناوه كي يطلع شوية ولا يبيعوا، والله اعلم، العلم عند الله، مجرد توقعات لا اكثر ولا اقل. الان نبداو بالجنيه الاسترليني ونخصموا بالاورو. سمحوا لي على الاطالة. 100 جنيه استرليني يشريوا عليك اليوم في square في الفترة المسائيه بين 2,985,000 حتى 3 ملايين، والبيع تاعو في العموم 3,030,000 حتى 35، راه مرتفع. اما بخصوص اسعار الدولار، 100 دولار يشريوا عليك في العموم بين 2,235,000 حتى 2,245,000، والبيع تاعو في العموم 2,260,000 حتى 70,000. لهذا سقسيو مليح لانه الاورو راه مختلف من ولاية لاخرى، ركزوا مليح. اما الاورو في اوروبا ومن بعد هنا في الجزائر، في اوروبا 100 اورو في اوروبا يشريوها عليك في العموم بين 2,600,000 حتى 605,000، والبيع 2,620,000 في العموم. اما هنا في الجزائر 100 اورو شحال راهم يشريو فيها؟ راهم يشريو فيها في العموم 2,600,000 حتى 610,000، والبيع 2,625,000 حتى 30.